مساء الخير، مساء النور، تحية للجميع. نتمنى أنكم تكونوا في أحسن الأحوال وأحسن الظروف. مجموعة من المفاجآت إخواني أخواتي فيما بات يعرف بالتزوير ديال المقالات أو المقالين الصحفيين المنسوبين إلى جريدتين أمريكيتين، يعني واحد الجريمة إخواني أخواتي إلكترونية خطيرة. وهذا إن دل على شيء إنما يدل على أنه هناك تطور في العمل ديال هذه العصابة ديال التزوير الالكتروني اخوان. يعني وسبق لنا واننا نددنا وسنوات وحنا كنددو تنقولوا عباد الله راه كاين شي حوايج ماشي هي هذيك. بالتالي اليوم ولينا كنشوفوا المشاركين هم صحفيين، حقوقيين، واللائحه طويلة وزيد وزيد وزيد. يعني اليوم الدور ديال الدولة باش انها تراقب العمل ديال هاد الناس. هناك يعني صحافة صفراء مشاركة في مجموعة من الاعمال الاجراميه، هناك كذلك حقوقيين اللي مشاركين في اعمال اجراميه، وهذا الشيء راه زاد على حده. هذا الشيء هذا كامل كيدار باش فقط انهم يتامروا على رعايا جلاله الملك ويتامروا على المواطنين، في حين ان الدور ديالهم راه معروف اخواني اخواتي. انتظروا المفاجاة الكبيرة.